في الفيديو ده هنعرض على حضراتكم التجهيزات اللي ممكن تركب على الجرار البيلاروسي اللي قدامنا دي تجهيزة كلارك بتركب على الجرار ويشتغل ككلارك. وزي ما احنا شايفين تجهيزة من ورا والشوك بتاعت الكلارك دي تجهيزة شوكة متعددة الاستخدام والأغراض، فيها طبعا الفتح والضم. ودي شوكة القش أو الحاجات اللي هي ممكن بتبقى تخش جواها الشوكة وتشيلها. كل التجهيزات دي بتركب على نفس الشاسيه أو نفس الدراعات بتاعة التجهيزة اللي متثبتة على الجرار البيلاروسي. متنساش تعمل اعجاب وتشترك في القناة وتفعل الجرس التنبيهات عشان يجيلك كل جديد عننا، وتكتب لنا تعليق عايز تشوف ايه في الفيديوهات الجاية عشان نجهزها لك وتقدر تتابعنا. طبعا التثبيت بتاع التجهيزة الأساسية متركب على الشاسيه الجرار بتربيطات كلها، بحيث انك انت ممكن تفك التجهيزة دي كلها في اي وقت. والتجهيزة نفسها بتتفك بسهولة من البنوز بتاعتها تثبيت. وده توضيح لطريقة تظبيط تثبيت التجهيزة مع المحور الخلفي عشان توزيع الأحمال، يبقى انت مطمن وانت بتستخدم الجرار. دي طبعا الكفة بتاعة اللودر، دي برضو من ضمن الملحقات اللي ممكن تركب على التجهيزة بتاعة الجرار البيلاروسي، فتقدر تستخدم الجرار الواحد في كذا استخدام مجرد ما بتركب التجهيزات بالشكل اللي شايفينه قدامنا. ده طريقة التركيب. وناخد بالنا من طريقة التركيب الأول، لازم اتأكد ان الكفة باتت في مكان البنوز العلوية. وبعد كده اهم حاجة ان انا اعمل او اتأكد من غلق او قفل الامان بتاع التجهيزة. الدراع ده بيزق 2 بنز من تحت علشان يبقى التجهيزة متثبتة من فوق ومتأمنة من تحت، مستحيل انها تتحرك، وتبقى انت وانت شغال مطمن ومتأكد ان هي متثبتة مظبوط. دي برضو طريقة تركيب التجهيزة بتاعت الكلارك. بنفس الطريقة بنركب من فوق وننزل الدراع التمام زي ما احنا شايفين، لازم يتقفل عشان التثبيت من تحت. كده انت بتستخدم التجهيزة وانت مأمن تمام وان هي ما تتحركش منك. دي برضو طريقة تركيب الشوك المتعددة الأغراض. دي ممكن تستخدمها في التبن أو القش أو إلى آخره، تحميل الحاجات المختلفة بنفس الطريقة. بعد ما تتأكد التعشيق العلوي لازم الأمان يكون متثبت مظبوط. ودي صورة للأمان، البنزين بيخشوا يمين وشمال من التجهيزة في الأسفل عشان ضمان إنها ما تتحركش زي ما انتم شايفين.
لو عايز تشوف فيديوهات وتسمع معلومات عن موديلات الجرارات وصيانتها، اضغط على جرارات مكان ما بيشاور السهم علشان تشترك في القناة وتقدر تتابعنا.